أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم 14واں پارہ کا پہلا رکوع کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل سوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منذرين إنا نحن نزلنا الذكر وإن له حافظون ولقد أرسلنا من قبلك من شيعاء الأولين وما تأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به قد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون آمین ثم آمین۔ 14واں رکوع کا پہلے رکوع کی تلاوت میں نے پڑھی۔ اگر پڑھنے میں کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور اللہ پاک مہربانی کرے، آمین ثم آمین۔